صحيح ده جناي من العباسيه. مرة تانية أعزائي متابعي ومشاهدي قناة الأهلي الرياضية، معلقكم الرياضي محمد رمضان يجدد لكم التحية لمتابعة أحداث الشوط الثاني من لقاء الإسماعيلي والإنتاج الحربي في ختام لقاءات الأسبوع السابع للدوري العام المصري موسم 2012-2013. لقاء بقول لحضراتكم ضمن لقاءات المجموعة الثانية، الإسماعيلي والإنتاج الحربي شوط أول انتهى بالتعادل بدون أهداف، ودي حكم اللقاء أحمد العدوي. كان بالنسبه له شوط سهل جدا، شوط خالي، شوط فقير من اللمحات الفنيه، فيما عدا هجمتين فقط للدراويش هم اللي كان فيهم الخطوره في الدقيقه العاشره والدقيقه 30 من عمر الشوط الاول. الاسماعيلي هيبقى على شمالنا وشمال حضراتكم بالتيشيرت الاصفر والشورت الازرق، ومعاه ضربه بدايه شوط ثاني. الانتاج الحربي هنا باستاد السلام ملعبه او صاحب اللقاء هيكون على يميننا ويمين حضراتكم بالتيشيرت الابيض في الاخضر والشورت الاخضر. التبديل الوحيد كان اجراه كابتن اسامه عرابي قبل نهايه الشوط الاول بنزول عبد الرحمن احمد بدل من سامسون النيجيري. التبديل كان هجومي. الاسماعيلي حتى الان بلا تغييرات بلا تبديلات بلا تعديل في التشكيل لكابتن صبري منياوي حتى الان. الكره ترجع على طول من بهاء احمد لخارج الملعب تماس، كان في لاعب واقع خارج الملعب، ادي جودوين ومحمد حموده في اللعبه اللي فاتت كانوا مع بعض. جودوين كان عامل نشاط هجومي للدراويش في الشوط الاول في كام كوره كده اللي راح فيهم عمر جمال وشريف رجب، كانوا عاملين مثلث هجومي كويس، انما مجمل الاداء كان مش على المستوى المتوقع. يمكن في لقاء النهارده الاسماعيلي طبعا واضح جدا تاثره بمشاركاته الافريقيه والعربيه، واضح جدا بدنيا على اللعيبه. الانتاج بقول لحضراتكم بيحاول يأمن اللقاء كابتن أسامة عرابي، لو ما طلعتش بالثلاث نقاط على ملعبي أطلع بنقطة تعادل على الأقل، ما أطلعش من اللقاء بلا ولا نقطة أو خالي الوفاض، خاصة أن الإنتاج الحربي المقاولين العرب في المجموعة الثانية لم يحققوا أي انتصار حتى الآن، ما لهمش ولا فوز حتى الآن في اللقاءات اللي لعبوها. الجونة برضه في المجموعة الأولى هي الفرقة الوحيدة اللي ما حققتش أي فوز حتى الآن، دول الثلاث فرق على مستوى المجموعتين اللي ما حققوش أي فوز في مبارياتهم. نرجع مرة تانية لاستاد السلام واللقاء، ودي الكرة توصل على طول عند أحمد عمران في نص ملعب الإنتاج الحربي، يسلم لبهاء أحمد، بهاء لحمودة، حمودة ومعاه جودوين المرة دي مش عمر جمال، عمر جمال هنا ضغط بقى، ده هنا اللي ضغط شريف رجب على سعيد مراد، وتبقى ضربة حرة للدراويش. تنتهي محمود عبد العزيز، عبد العزيز يرجع بيها عند عبد الحميد سامي لأيمن محمدي في نص ملعب الإسماعيلي. محمدي يشيل واحدة طويلة، إسلام مصبح بعقل قوي يوسع لنفسه يعليها في نص ملعب الانتاج، ترجع الكره عمر جمال، عمر يا سلام يا ابني على الباص، يا سلام على الباص يا عمر يا جمال، موهوب بالفطره يا ابني، حطها ليه جون انطوي بس كفايه تستنى على انطوي وتبقى ضربه حره غير مباشره لمصلحه الانتاج الحربي. بصوا حضراتكم ايه صح، تسلل سابق انطوي، بس شوفوا عمر جمال وسط خمسه من لاعبي الانتاج وعنده الحل، الراجل حطها لانطوي لكن كان متقدم جون انطوي. ادي خالد حمزه اللي ماسك بقى فراوده الاسماعيلي في الشوط الثاني، واول تسلل يحسبه على الدراويش. عبد الرحمن احمد البديل اهو اللي قدامنا، بديل الانتاج الحربي اللي كان نزل، ادي عمر جمال واسلام مصبح. لسه نادر سعد هيلعب الضربه الحره غير مباشره طويله في نص ملعب الاسماعيلي، يبدا هجمه الانتاج على طول، ايمن محمد يرده مع عبد الرحمن، داخلين مع بعض في التحام قوي الاثنين، ولا ايه هنشوف. ده ايمن محمدي اللي وقع، سلامات ان شاء الله تبقى سليمه باذن الله. ايمن محمدي مدافع الاسماعيلي ان شاء الله تبقاش حاجه، وهو قام ايمن. التحام طبعا الاثنين طالعين على الكوره ما فيهاش تعمد الايذاء ولا حاجه، دي سعيد مراد وادي عبد الرحمن احمد، الاثنين مكملين مع بعض في اللعبه، الكره مشتركه. لسه كان الاعاده بقى اللي وقعت وقعت ايمن محمد، الكره تتلعب وترجع لنادر سعد حارس مرمى الانتاج الحربي. نادر ده بيضيع وقت من بدري قوي نادر سعد، احنا لسه ما كملناش 4 دقايق من الشوط الثاني او الدقيقه 49 من اللقاء، واضح ان طبعا كابتن اسامه عراي بيقول لحضراتكم بيلعب بحذر من الشوط الاول، عارف انه بيواجه طبعا الاسماعيلي احد اضلاع مثلث الشهره للكره المصريه. الدراويش بتاريخه بنجومه بخبراته، خاصه عنده دافع قوي الاسماعيلي النهارده ان هو يفوز عشان يوصل نقطه رقم 18 بينه وبين الزمالك 3 نقط فرق، خاصة ان اللقاء الجاي هيبقى قمة المجموعة الزمالك والاسماعيلي، فيهمه يقرب فرق النقاط، لو فضل النقاط كده النتيجة دي تخدم الزمالك. احمد عمران على الارض يحطها حلوه لسعيد مراد، جملة محفوظة، عبد الله يلعب العرضية بس قوية وتمرر خارج الملعب، تبقى ضربة مرمى لمصلحة الدراويش. اول جملة نشوفها كده من ضربة حرة للانتاج في اللقاء،
على طول السوليه يبدا هجمه للدراويش طويله، الاستلام كده براسيه من جون انطوي يحط لعمر جمال. عمر احلى يا ابني النقل على طول انطوي ده مكمل، لكن احمد عمران بتاكلينج على طول وتغطيه يشيل لخارج الملعب عشان تبقى تماس لمصلحه الانتاج الحربي. واضح كده من جاريه عمران ان هي خبطت في انطوي بالفعل، تماس الانتاج. اسلام مصبح يرجعها لعبد الله مره ثانيه لمصبح، يشيل مصبح واحده طويله في نص ملعب الدراويش عند عبد الرحمن احمد. ايمن محمدي يرجع بيها للصبحي وعبد الرحمن مكمل. شوفوا حضراتكم عبد الرحمن ده نشيط مع سعيد مراد، هيعملوا شكل الهجوم الانتاج. انما سامسون اللي كان في الشوط الاول بيلعب الافريقي ما كانش بالحماس، ما كانش بيسند مع سعيد مراد عشان يعملوا ضغط على بتاع الاسماعيلي. ادي حموده خد ضربه حره للانتاج وخمس دقائق او دقيقه 50 من عمر اللقاء، تعادل بدون اهداف. الاسماعيلي والانتاج الحربي في سادس لقاء يجمع بين الفرقتين منذ صعود الانتاج للدوري العام موسم 2009. بقى احمد يلعب واحده طويله داخل المنطقه، عبد الحميد سامي يرد، تسقط خيري يشيل واحده طويله في نص الملعب في اتجاه جودوين. احلى النقله على طول من جودوين، يسلم بيها على طول عمر جمال ومصبح عايز يعديها عمر كده بحرفنه، بس اسلام مصبح يراها ويشيل لخارج الملعب، تبقى تماس لمصلحه الدراويش. ادي اهو عمر جمال بيستعجل الراجل اللعبه. الاصابه بعدت عمر جمال فتره، برده كان الراجل جاله رباط صليبي ابعده فتره عن الملاعب، بس من اكتر المواهب اللي يمكن واللعيبه اللي بتمتاز بالموهبه اللي جت في الاسماعيليه وفي مصر عمر جمال اللي معاه الكوره اهو. عمر عدى بالمهاره، ماشي عمر ماشي عمر، لعب لكن تولد وعدت منه لخارج الملعب، تبقى ضربه مرمى لمصلحه الانتاج الحربي. اهو لعيب لازم فرقه الاسماعيلي بتدور عليه، لان هو عنده الحلول يقدر ينقل الكره بسرعه، وبالفعل نجح في كام كره في الشوط الاول انه يعمل شكل هجومي خطر للدراويش. نادر سعد يلعب ضربة المرمى، يثبت الكرة عشان يلعبها طويلة. دي عبد الرحمن أحمد تاني مواسمه مع الإنتاج، قلت لحضراتكم كان من ناشئي النادي الأهلي عبد الرحمن. نادر سعد يلعب واحدة طويلة في نص ملعب الإسماعيلي مدحت رمضان، لكن يردها محمود عبد العزيز لجودوين. جودوين عايز يعدي بيها جودوين وحمودة، يرجع تاني جودوين على طول على الأرض، يسلم محمود عبد العزيز في اليمين يحط لشريف رجب، تتشال من قدامه من كريم قرده والخارج الملعب، تبقى تماس لمصلحه الدراويش. كان عمل كوره حلوه قوي شريف رجب في الشوط الاول، وادي فاول اوت على الدراويش، ما لعبهاش من مكانها شريف رجب، تبقى تماس الانتاج الحربي. في المنطقه الفنيه واقف هو الكابتن احمد عبد الفتاح المدرب العام للانتاج الحربي بيدي التعليمات. تماس طويل عبد الرحمن ومعاه محمد يشيل لخارج الملعب، تماس مره ثانيه للانتاج الحربي. ادي بدلاء الدراويش، وادي حمص بيجري الاحماء. بدلاء الدراويش النهارده محمد عواد، محمد البعلي، محمد ممدوح كيمو، محمد حامد ميدو، حمص وعصام علي وكريم مسعد. اما الانتاج الحربي محمود كوكو، محمد حافظ، محمد عبد الوهاب، حسين فهمي، شهيد قناوي، احمد شهيد قناوي، محمد شهيد قناوي وبدر ابراهيم عشان عبد الرحمن نزل. ادي ضربه حره لمصلحه عبد الرحمن اهو، اللي بقول لحضراتكم من ساعه ما نزل كده اهو في الخمس دقايق دول مع انطلاقه الشوط عامل نشاط ملحوظ كده للاسماعيلي، الانتاج في نص ملعب الاسماعيلي. لسه ضربه الحره هيلعبها على طول محمد عبد الله داخل المنطقه على البعيده، دخلوا على بعض دفاع الاسماعيلي وتسقط للصبحي، لكن بالخبره على طول يمسك محمد صبحي قبل مدحت رمضان. صبحي يبدا بايده واحده على طول توصل او تعدي نص الملعب لعمر جمال وضغط عليه احمد عمران، جابها عمران للانتاج، يرجع بيها على طول عند حازم فتحي على الارض، حازم طوليه، مدحت رمضان نقله حلوه لعمران، لسه على طول عمران ماشي. الانتاج الحربي بيحاول يبدا هجمه، يسلم على طول لمدحت رمضان من رجل لرجل. لعيبه الانتاج بتلعب بحرص وبتحاول ما تفقدش الكره بسهوله. ادي الكره مع مصبح، اسلام مصبح، لكن اتضغط عليه محمود عبد العزيز وخدها، سلم لخيري، احمد خيري، وهجمه مرتده للدراويش. خيري ماشي معدي خيري، ولكن فيها الدفع هنا من كريم قرده وانذار مظبوط قوي الدفع لاحمد خيري، تبقى اول انذارات اللقاء لكريم قرده. اهي بصوا حضراتكم هنا مصبح كان عايز يعديها محمود عبد العزيز، لكن محمود لف وخدها، ودي الدفعه من قرده واضحه جدا، تبقى انذار. اول انذارات اللقاء للانتاج الحربي. ايه السوليه يسلم على طول لمحمود عبد العزيز، للشيف رجب في اليمين، هجمه للاسماعيلي، الدراويش بيحاول عايز يعدي عايز يمر على طول على الارض، يحطها للسوليه للشيف رجب، يمكن لعب عرضيه بس بعيده رايحه لعمر جمال، استقبال حلو من عمر جمال على حدود المنطقه من الطرف الشمال، عمر يحطها تاني واحده لخيري، لكن مس باص من خيري مستعجل فيها ويشيل اسلام مصبح، ترجع على طول عند عبد الرحمن احمد، يرجع جبل الانتاج الحربي. هاتوا خد مع
تسقط لعبد الرحمن، لسه عبد الرحمن عامل ازعاج في وسط الملعب، يسلم لقردة، قردة لسعيد مراد، سعيد اللي بدأ يسقط ويسيب بقى عبد الرحمن لوحده يعمل الازعاج كله لدفاع الاسماعيلي. في نص الملعب الضغط على طول من محمدي، يسلم خيري، الكرة مع الدراويش على الارض للسولية، عمر جمال بيستلم، عمر يحط الجدول، جدول سدد سهله تروح في ايد نادر سعد. نادر سعد هو المره دي بقى نازل بيستلم صح زي ما الكتاب بيقول، حاطط ركبته ورا ايده كده ونازل على الارض، عشان في لقاء الزمالك كان فيه جون فيه كده نتيجه ثقه زياده، دخل عدت الكره ودخلت ما بين رجله ودخلت المرمى. ادي الكره تتلعب على طول لسعيد مراد، سعيد يسلم للقردة، كريم قردة على حدود منطقه جزاء الدراويش، يلعب العرضيه في شريف رجب وترجع له مره ثانيه. قردة لسه بيستلم، تخبط على طول في جدول من خارج الملعب، تمثل الانتاج الحربي. ادي هو جدول، تبديل بدر ابراهيم، هينزل الانتاج الحربي، هنشوف على حساب مين؟ على حساب سعيد مراد. بدر ابراهيم ده برضه من اللعيبه اللي لفتت الانظار الموسم اللي فات. تاني تبديلات كابتن اسامه عرابي، لكن حقيقي لازم نحيي كابتن اسامه عرابي في ظل المعطيات، في ظل التغييرات، في ظل الاوراق اللي عنده، الراجل بيعمل تبديلات هجوميه. يعني بدر ده لعيب وسط ملعب مهاجم، ادي كابتن صبري المنياوي بره بيفكر يشوف هيقابل بقى تبديلات كابتن اسامه عرابي ازاي. ادي بدر ابراهيم نزل، حاول كابتن اسامه ينشط هجوم الانتاج، ضربه حره الانتاج الحربي، مدحت رمضان هيلعبها. تبديلين لحد دلوقتي، لكن لسه ما شفناش ولا تبديل للاسماعيلي. كان حمص بقى شكله كده هو الاقرب للنزول عشان يظبط ايقاع وسط ملعب الاسماعيلي، هنشوف فكر كابتن صبري. بقى احمد هيلعب الضربه الحره للانتاج، وادي الاخطاء 12 على الدراويش 9 الانتاج الحربي. بهاء يلعبها داخل المنطقه، بهاء راسيه واستلام هنا عالي من عمران، تروح سهله في ايد محمد صبحي يلعب واحده مرتده طويله للدراويش، على طول تعدي هنا مين عامل الانطلاقه؟ جون انطوي، وقف بيها جون انطوي ودخل برده، خدها من قدام جدول. انطوي يلعبها، لكن هنا دخل بيها مين؟ خيري جول. الله يا خيري، الله عليك يا احمد يا خيري، السلام كويس وبمجهود فردي. قلت لحضراتكم من الشوط الاول الحلول الفرديه هي هيكون سلاح الاسماعيلي النهارده، واحمد خيري على طول في الدقيقه 57 ينطلق ويستلم الكره ويروح، ومن قلب دفاع الانتاج يحطها على طول على يمين نادر سعد عشان تبقى الهدف الاول للدراويش، الاول للاسماعيلي والثالث لاحمد خيري الموسم ده. ادي كابتن اسامه عرابي والجهاز الفني والاداري الانتاج الحربي طبعا واضح حاليا النتيجه على طول. كابتن صبري المنياوي هيعمل تبديل، ادي الكره اهي، جون انطوي حطها لخيري، شوفوا حضراتكم من القلب، حازم فتحي اتعامل مع الكره بغرابه شديده، ودافع الانتاج وخيري ما بيهزرش على طول، الراجل سند واحده والثانيه وحطها على طول على يمين نادر سعد في المقص اليمين عشان يبقى الاول للدراويش. شوفوا حضراتكم نادر هنا حازم فتحي خاف يتدخل مع خيري يعمل ضربه جزاء، عشان كده ساب خيري يعمل اللي هو عايزه. اهي ما يمكن تدخل ما فيهوش الجديه من حازم، وعلى طول خيري حطها على يمين نادر سعد، يبقى الاول لاسماعيلاوي والثالث لخيري هذا الموسم. هجمه الانتاج داخل منطقه وتعدي بدر ابراهيم في اول عرضيه، كان يبقى التعديل وكان ممكن يرجع الانتاج بسرعه ويدخله في جو اللقاء تاني. ادي صبحي هيلعب ضربه المرمى، عرضيه اتلعبت من محمد عبد الله لبدر ابراهيم، الراجل هو وصبحي داخل الست ياردات وتعدي منه بشكل غريب. ضربه المرمى هيلعبها صبحي، لقاء يحلو، اكيد الانتاج هيبدا بقى يتخلى عن حذره، لان انا متاخر بهدف زي 2 زي 3، لازم ابحث على الاقل عن نقطه التعادل. ادي صبحي يلعب ضربه المرمى لخارج الملعب، تمثل الانتاج الحربي اللي هيبدا اداء لعيبته يبقى اسرع، هيبدا رتم اداؤه اكيد، ورتم اداء كابتن اسامه عرابي اللي عمل تبديلين بيزود شويه الشق الهجومي، هيتغير ويبقى اسرع شويه اداء الانتاج، هنشوف. ادي الكره توصل على طول في اليمين لشريف رجب، هجمه اسماعيلاويه، شريف يطول لجدول، عايز يعدي جدول، لكن الضغط هنا على طول من حموده يشيل لخارج الملعب، تماس للدراويش. اول تبديلات اللقاء محمد ممدوح كيمو، محمد ممدوح كيمو هينزل، وهل هيطلع بقى شريف رجب ولا مين؟ هنشوف. بالفعل يطلع شريف رجب. اول تبديلات الدراويش واول تبديلات كابتن صبري المنياوي. جميل بتحيي شريف رجب اللي عمل شوط طيب وعمل حقيقي لقاء طيب قوي شريف رجب مع الدراويش النهارده. مودي يطول واحده عند عمر جمال، واسلام يصبح يقطع ويرجع وياخدها مصبح قبل عمر جمال مره ثانيه.
على طول ترجع لبهاء احمد، يشيل بهاء، واحده طويله محمدي يلعبها، يشيل مره ثانيه مودي، يجيبها احمد عمران للانتاج، ضغط على طول على محمد عبد الله، يسقط عبد الله واحده حلوه لكن يشيل المره دي احلى عبد الحميد سامي. اللي بقول لحضراتكم الانتاج بدا اداؤه يبقى اسرع، عشان كده اللعبه يحلو. يا سلام عليك يا سوليه، واحده حلوه طويله لكن يطلع على طول نادر سعد ويمسك قبل عمر جمال. عمر تطول منه ياخدها نادر، يسلم لمصبح، مصبح لاحمد عمران، هجمه الانتاج الحربي، لسه عمران يحط على طول عند مصبح مره ثانيه، اسلام مصبح على الارض يسلم للبدري ابراهيم، البدري فاتح له محمد عبد الله، حط لعبد الله، عبد الله عايز يعدي عبد الله، عدى عبد الله وجاب ضربه حره لمصلحه الانتاج الحربي على سن منطقه الجزاء في الطرف الشمال. ادي مودي. بص حضراتكم هنا اهو محمد عبد الله بالخبره بياخد الراجل الضربه الحره، هو خلاص عدى الكوره وحط رجل مودي، عشان كده تبقى على طول اي حاجه هتبقى ضربه حره. كرده على التنفيذ الضربه الحره الانتاج الحربي، كرده يسقط داخل المنطقه وتعدي. يا نهار ابيض مش ممكن، فرصتين للانتاج الحربي في اقل من 5 دقايق من بعد الهدف كانت ممكن تعدل شكل اللقاء والنتيجه. اهي ادي كره الهدف. بصوا حضراتكم هنا خيري استلم، حازم فتحي اتعامل مع الكره بشكل غريب، مش خيري يعني الراجل جوه المنطقه هيغلط فيها، حازم سند على طول وعلى الراجل بتسديده في المقص اليمين، وادي السجود شكرا لله من عبد الحميد سامي السوليه على الهدف. صبحي هيلعب ضربه المرمى الاسماعيلاويه، ودي حازم فتحي مدافع الانتاج اللي خاف يتدخل الراجل اكتر واكتر مع خيري يعمل ضربه جزاء، لكن في النهايه خيري جاب هدف الاول في اللقاء. الكره ترجع مدحت رمضان ينقل على طول في اليمين عند قرده، قرده على الارض يحط واحده للبدري ابراهيم، البدري لكن يلحق محمد ممدوح كيمو ويرجع بيها، ضغط للانتاج الحربي، البدري وعبد الحميد سامي، ترجع عبد الحميد يلعبها لعبد الرحمن احمد، ينزل احمد عمران. يا راجل استعجل عمران والانتاج بدا اهو. طب ما طالما كان فيه هجوم كده ممكن يفرق، ليه الانتاج ما بداش اللقاء كده؟ كنا نشوف كره حلوه من بدايه اللقاء. ادي كريم مسعد ومحمد البعلي بدلاء الاسماعيلي بيجروا الاحماء. يعني الانتاج عنده اهو لعيب ممكن تروح وممكن تهدد وممكن تضغط وممكن يبقى فيه سرعه في الاداء، ليه بيستنى لما يجي فيه هدف ويلعب؟ ادي محمد صبحي يلعب ضربه المرمى، توصل جودوين على صدره يحطها للسوليه لانطوي، انطوي استلام حلو، حط الجودوين، جودوين للسوليه لكن مصبح يشيل على طول، مش باصص الراجل وبيأمن ويشيلها خارج الملعب، تبقى تماس لمصلحه ايه الدراويش. ادي مصبح عامل جيم كويس قوي مصبح لحد دلوقتي. محمد ممدوح كيمو هيلعب التماس اسماعيلاوي، لسه اهو دي ضربه ركنيه مش تماس، تتلعب على القريبه، يشيل على طول دفاع الانتاج، تسقط دخلوا على بعض، تلم اللاعب الاسماعيلي كريم قرده، قرده ينقل للبدري ابراهيم، عداها كويس قوي البدري، مرتده للانتاج، يحط لعبد الرحمن احمد، يا رايه وصفاره متاخر البدري، لان هي بالفعل اهو صح دفاع الاسماعيلي وقف وعبد الرحمن كمل، تبقى ضربه حره غير مباشره. اشاره من احمد حسام اهي، سبق خلاص. بصوا حضراتكم لحظه دخول الكوره كان هو سبق، استلمها كويس قوي من محمد ممدوح كيمو البدري ابراهيم، قلت لحضراتكم لعيب كويس الولد ده هيفرق مع الانتاج، هنشوف بقى يعمل ايه. ادي صبحي هيلعب ضربه المرمى للدراويش، وادي جودوين وحازم فتحي، صبحي يلعبها طويله لحد منطقه جزاء الانتاج، حازم فتحي يرد في قلب الملعب، ترجع على طول مودي مع احمد عبد العزيز، مودي بيبدا هجمه للدراويش، مودي يلعب العرضيه لمين ما تلاقيش حد على طول يشيل دفاع الانتاج الحربي لخارج الملعب، تمس لمصلحه الاسماعيلي. احمد عبد العزيز مودي، ودي محمود عبد العزيز امن الكره لحد ما طلعت تتمس اسماعيلاوي، مودي يلعب لخيري صاحب الهدف، حطها لجودوين، يا سلام يا جودوين، يا سلام يا جودوين، عايز يلعبها لكن تخبط بقى احمد وترد الكره مع مدحت رمضان، هجمه الانتاج الحربي، هنا عايز يحطها لاحمد عمران، خد احمد عبد العزيز مودي يلعب على طول في المساحه، حلوه غير الملعب حلوه، لكن هنا متسلل عمر جمال وتبقى رايه وصفاره تسلل لمصلحه الانتاج. خالد حمزه بيقول له انت رجعت وطلعت فيها تاني وانت اصلا كنت متسلل لحظه خروج اللعبه. ادي خالد حمزه مساعد الحكم الاول. نادر سعد، ودي التسللات بقت 6 على الدراويش 3 على الانتاج. نادر سعد يلعب الكره الطوليه في نص ملعب الاسماعيلي، بيبدا هجمه للانتاج الحربي، ترجع الكره تاني، انطوي يريحها الخيري، يرجع يجي البدري ابراهيم وياخدها، بدري يطول واحده عند محمد عبد الله، ترجع لبدري تاني، بدري الاسلام مصبح ضم للقلب بيها مصبح، يحط على مدحت رمضان، استلم رمضان وبعقل قوي يسلم اسلام مصبح تاني لعبد الله، محمد عبد الله تقف تحت رجله وياخدها احمد عبد العزيز مودي،
مودي ماشي، مودي رجع عبد الله وجابها تاني الانتاج الحربي. ماشي عبد الله في قلب الملعب، طول فيها عبد الله، راجع معاه جودوين. جودوين لسه ترجع تاني على طول، الكوره تتشال من دفاع الدراويش، تسقط، لسه اللاعب رايح جاي مفيش تركيز، الكوره ترجع تاني على طول في اليمين، يستلم عبد العزيز مودي، يشيلها طوليه في نص ملعب الانتاج الحربي. بقول لحضراتكم كرات رايحه جايه مفيش تركيز من هنا او من هنا. بهاء احمد يستلم عشان يبدا هجمه الانتاج الحربي. بهاء يلعب واحده طويله، الكور السهله على دفاع الدراويش، ترجع تاني هنا جودوين للسوليه، السوليه يسلم عمر جمال، عمر لميس باس مخطوفه، ترجع انطوي يسلم احمد عبد العزيز مودي. ده خير اللي بيستلم المره دي، يفتح لعبد العزيز، احمد عبد العزيز يطولها وضغط حازم فتحي، جابها لمصبح لاحمد عمران. لا بقى سريع بس مفيش تركيز بقى، ميس باس كتير من الفرقتين. هنشوف بقى الانتاج هيوصل اللقاء بينا لفين. كره طوليه من الانتاج لخارج الملعب، تماس للدراويش. لعيبه الاسماعيلي بخبره عايزه بقى تمتص حماس لاعبي الانتاج، بيحاولوا يهدوا الملعب. ادي احمد عبد العزيز هيلعب التماس لاسماعيلاوي. مودي يطول لعمر جمال، تخبط في مصبح والخارج الملعب، تماس للدراويش تاني. سابها عمر جمال لاحمد عبد العزيز مودي. تلت ساعه من انطلاقه الشوط الثاني، داخلين على 21 دقيقه او 66 من عمر اللقاء، والشوط الثاني الاسماعيلي متقدم بهدف بقاله 9 دقايق تقريبا على الانتاج الحربي. مودي هجمه اسماعيلاويه داخل المنطقه، يلعبها تتشال هنا على طول من احمد عمران قبل جودوين. واحد العدوي بيدي الاذن بقى، لكن سلامات باذن الله تبقى بسيطه لاحمد عمران. بصوا حضراتكم اهي، هنا طالع عمران عشان يشتتها، ياي داخل معاه بقوه جودوين. ده محمد حموده مش احمد عمران اللي شفنا كده رقم 2، لكن ده 32 حموده. سلامات لحموده كده، نزل على طول الجهاز الطبي. المجموعه الثانيه اللي هي بيقام فيها اللقاء قدام حضراتكم، الاسماعيلي في المركز الثاني ب 15 نقطه، الزمالك الاول 21، بتروجيت الثالث 11، فرق كبير بين الاسماعيلي والزمالك وبتروجيت. اتحاد الشرطه الرابع 10، طلائع الجيش الخامس 8 نقط، الداخليه السادس 5 نقط، الاتحاد السابع 4 نقط، الانتاج الثامن 3 نقط، والمقاولين العربي الاخير 9، مركز التاسع بنقطه واحده. المجموعه الاولى الامبي الاول 15، الاهلي 12 رغم ان الاهلي لسه ليه لقاءين. هجمه للانتاج الحربي، كريم قرده يحط لعبد الرحمن، لكن داخل معاه بقوه على طول عبد الحميد سامي، يشيل لخارج الملعب، تمثل الانتاج الحربي. ادي اهو قرده في اللعبه اللي فاتت، وعبد الرحمن كان قدامنا في الكادر داخل منطقه جزاء اهلي اسماعيلي. محمد حموده يلعبها، عبد الرحمن يغمسها، وعبد الله يخطفها على طول لمحمد صبحي اللي يمسكها. اتلعبت حلوه الجمله على طول، لعبها عبد الرحمن وعبد الله اهو قدامنا، خاطفها محمد عبد الله، يلاقي محمد صبحي على طول في نص الجول. ايه الكره بتتلعب في نص ملعب الانتاج، هجمه اسماعيلاويه، البدري ابراهيم يقطع، يرجع بيها البدري، لسه تنزل تاني محمود عبد العزيز عايز يبدا هجمه للدراويش. جودوين المزعج النهارده لانطوي، وهاند بول على انطوي واضحه من هنا يا راجل، لمسه يد على جون انطوي لمصلحه الانتاج الحربي. الكره مع الانتاج، كريم قرد تقف تحت رجله الكره، لكن يتدخل السوليه ويشيلها خارج الملعب، تمثل الانتاج الحربي. ادي قرده قرب له البدري وفتح له عبد الرحمن احمد، حط لعبد الرحمن، بيستلم كويس عبد الرحمن، لكن فيها ايه؟ فيها هاند بول برضه، لمسه يد على عبد الرحمن. محمد صبحي طالع بره منطقه جزاء الاسماعيلي عشان يلعب الضربه الحره، ودي بهاء احمد مدافع الانتاج الحربي. صبحي يلعبها طويله في نص ملعب الانتاج، جودوين يغمزها، بهاء بالتغطيه يحط لحازم فتحي، يرد حازم في نص الملعب. عندك قرده ومحمد ممدوح كيمو، تسقط ليمين للسوليه، السوليه طلع بيها بره الملعب، تماس للانتاج الحربي. اتلعبت عند مدحت رمضان، لسه مدحت بيشوف هيسلم لمين. مدحت يرجع لنادر سعد، لان لعيبه الاسماعيلي بدات تضغط على الانتاج الحربي عشان ما يدهمش التحضير الكويس ويديهم حريه الحركه والمساحه. عبد الحميد سامي يقطع، مدحت رمضان بالخبره بيستلم ويهدي اللعب ويبدا هجمه للانتاج، يحط واحده طويله عند بدر ابراهيم، يرد ايمن محمدي في نص ملعب الانتاج. جودوين ومحمد حموده، ماتش تاني ده بينهم، جودوين ياخدها ومعدي جودوين، لسه ما طلعتش، جودوين يلحق
ضاغط عليه بهاء احمد عايز يعدي، جودوين مستني حد يقرب له، بهاء يشيل لخارج الملعب، تمس مصلحه الدراويش. ادي خالد حمزه مساعد الحكم الاول بيشاور التماس هيتلعب منين. جاي محمد ممدوح كيمو عشان يلعب التماس اسماعيلاوي، يحطها لجودوين، جودوين طولت من جودوين وخارج الملعب، ضربه مرمى لمصلحه الانتاج الحربي. ادي كابتن صبري منياوي عامل مشوار كويس مع الدراويش الموسم ده. كابتن اسامه عرابي طبعا في ظل نقص الامكانيات او ظل يمكن نقول الامكانيات المحدوده للانتاج الحربي بقى الموسم ده زي كتير من الانديه، الراجل باللعيبه الموجوده بيحاول يقدم احسن شكل واحسن اداء للانتاج اللي النهارده حقيقي مشوا بحذر، لكن بعد الجول يتغير شكل الاداء تماما. ادي مصبح يحط على ارض العمران لعبد الله، عبد الله يرجع، عبد الله اتضغط عليه لسه ماشي محمد عبد الله تاني لعمران في وسط ملعب الاسماعيلي، عمران يلعبها حلوه حلوه لقرده لكن متسلل كريم قرده، تبقى ضربه حره غير مباشره لمصلحه الدراويش. اهو راجع كريم قرده، لحظه خروج الكوره يمكن هنا بقى مش عارف، لحظه خروج الكوره يمكن هنا بقى مش عارف، يمكن المساعد يشوفها اكتر مننا. ضربه حره غير مباشره، صبحي يلعبها طويله في نص ملعب الانتاج، يرد على طول محمد حموده في الطرف يسلم لقرده يموه ويعديها من جدول لعبد الرحمن، يا سلام يا ابني على الاستلام على طول في قلب الملعب، يحط مدحت رمضان للبدري ابراهيم، البدري في اليمين لاسلام مصبح، الانتاج ماسك كرة من بعد الهدف، مصبح عايز يسدد تخبط والخارج الملعب، تمس لمصلحه الانتاج الحربي. مصبح يلعب لعمران في وسط الملعب، عمران يلعب لاسلام مصبح تاني، مصبح لعمران للبدري، البدري ابراهيم بيستلم يحط لمحمد عبد الله عايز يعديها عبد الله والخارج الملعب تماس، يلعب على طول عبد الله للبدري ابراهيم، تخبط تاني وترجع للبدري، بدري على حدود المنطقه، البدري يسلم واحده لمدحت رمضان بعال قوي، رمضان يحط لعمران، عمران لعبد الله فاتح له مصبح، لو بص لمصبح بص وحطها له، ادي اسلام مصبح خطر لكن يا سلام يا صبحي، الله عليك يا محمد الصبحي، على طول الكره يمسك ويريح خط ظهره. الاسماعيلي لو فضل كده ممكن الانتاج يتعادل، لان الانتاج بقى فرصه خطر بس الاسماعيلي مرتداته اخطر. ادي جودوين يجيب تماسه مصلحه الدراويش، ومحمد عبد الوهاب واقف مع كابتن اسامه عرابي بيدي التعليمات، شكله يبقى ثالث التغييرات لكابتن اسامه والانتاج، وضربه حره للانتاج الحربي. تتلعب على طول عند مدحت رمضان، ماشي مدحت الانتاج يحط قرده المدحت تاني، اتضغط وجت للانتاج، ماشيه اللعبه ولكن العاده يوقف في اللعب على طول، فيه لاعب من الاسماعيلي واقع. اهو محمود عبد العزيز، لسه عبد العزيز واقع وماسك انكر رجله في اللعبه اللي فاتت مع مدحت رمضان. محمد عبد الوهاب سامعين كده مع حضراتكم الجهاز الاداري بقى بيجري التبديل، هيطلع كريم قرده وهينزل عبد الوهاب برضه لعيب مهاجم. كابتن اسامه عرابي يدفع بكل الحلول الهجوميه عند الراجل. هو بالفعل هو كريم قرده طلع الاذاعه الداخليه بتوعنا التبديل، يبقى كده كابتن اسامه عرابي هيكمل ال 18 دقيقه اللي باقيه من عمر اللقاء باللعيبه الموجوده في ارضيه الملعب. طلع قرده عمل ماتش كويس قوي كريم قرده وماشي كويس. ترجع الكره على طول استوني في اللعب النادر سعد، نادر على طول، نادر يلعب ليه بهاء احمد، بهاء يلعبها طويله على صدره، استلام كويس قوي من محمد حموده، ادي التبديل قدامنا، حموده يحط حموده للبدري ابراهيم، البدري ضم على حدود المنطقه، البدري يا سلام يا ابني يا سلام يا سلام لمين؟ لعبد الرحمن احمد، وصبحي بخبره كبيره، صبحي يحط جسمه على طول ويشيله، عبد الرحمن بيتكلم، لكن قلت لحضراتكم بدري ابراهيم ده لعيب كويس جدا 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 وهيفرق مع الانتاج، وبالفعل بتمريره حلوه يحطها لعبد الرحمن اللي اتحرك احلى، وصبحي ينقذ الموقف الشيء الركنيه تتلعب، عبد الله يسلم لاحمد عمران لعبد الله تاني، عبد الله يرجع بيه، عبد الله في نص الملعب، واحده عند محمد حموده داخل المنطقه، عبد الرحمن استلم دربكه، ترجع لاحمد عمران، اتاخر يا راجل، احمد عمران متاخر، وهنا محمد ممدوح كيمو يحط جسمه ويجيب ضربه حره للاسماعيلي. اهي
شوفوا حضراتكم الكره اللي فاتت لو استلمها عبد الرحمن، بس طبعا الخبره بقى تفرق. كره اتسقطت له حلوه حلوه محمد حموده ملعوبه له. بصوا اهي داخل المنطقه وما فيهاش اي حاجه، هنا الاستلام يفرق، بس خبره خيري اتدخلت في الوقت والمكان المناسب وانقذت الموقف. تبديل تاني للدراويش. هينزل عصام علي. لسه اهو التبديل. يمكن الحكم الرابع سامي فاروق اعلن على اللعيب اللي نازل ومش عارفين مين اللي طالع. طالع جون انطوي. تاني التبديلات. لعيبه الانتاج بتستعجل، الحكم الرابع ما شاورش مين اللي طالع. يبقى كده جون انطوي هيكون تاني تبديلات. كابتن صبري المنياوي. ونزل عصام علي. محمد صبحي هيلعب على طول الكره الطويله في نص ملعب الانتاج، يشيل احمد عمران، تسقط. نص ساعه او 75 دقيقه بقى من عمر الشوط الثاني واللقاء. الاسماعيلي متقدم بهدف، ربع ساعه هتفرق كتير قوي. لو الانتاج جاب جون او الاسماعيلي هيتغير شكل الاداء اكتر. ادي الكره الطوليه، ايمن محمد يقطع يجيبها كويس قوي. مدحت رمضان يرجع خيري ويجيبها، خيري يلعبها طوليه عند جودوين اللي بيلعب بقى فروت صريح دلوقتي بعد ما كان مرمي شويه ناحيه اليمين. ادي الكره تروح لعمران، لاسلام مصبح ماشي مصبح، لسه مصبح بيبدا هجمه الانتاج، يعكس الملعب. حلوه الكره، لو عدت كيمو راح مين ده؟ محمد عبد الله دخل المنطقه، عبد الله وادي التشتيت على طول من ايمن محمدي ويشيلها الركنيه. لا كور الانتاج وهجماته بقت خطر على الاسماعيلي. بصوا حضراتكم هنا محمد عبد الله بالخبره، بس وقفت تحت رجله لكن ما فقدهاش وقدر ان هو يحطها حلوه. لو عدت لمصبح تبقى جون 100%. ادي الضربه ركنيه، عبد الله يلعبها وصبحي يشيل بالبوكس، كانت لفه ترجع تاني على حدود منطقه جزاء الدراويش. عصام علي واول كره بيستلم عصام، لسه عايز يعديها. محمد صبحي خبره كبيره وحارس بصراحه، فورمه وفت جدا محمد صبحي الموسم ده حقيقي، ومشاركاته مع الاسماعيلي في اكتر من بطوله، انقذ فرص كتير جدا في البطوله العربيه وانقذ مرمى الاسماعيلي محمد صبحي. ادي مدحت رمضان يشيل واحده على طول عند عبد الله اللي بدا يجي هنا في ناحيه الشمال قدام محمد حموده يلحق، حموده يلعب ارضيه حلوه ترجع خطر مش ممكن. التشتيت من ايمن محمدي. فرص الانتاج باخطر بقاله تلت ساعه من بعد الجون، ترجع لاسلام مصبح. ادي العرضيه تاني داخل منطقه وعبد الرحمن يلعبها، مش ممكن. طب ما الانتاج ده اللي بقوله يا جماعه، يعني لازم يجي فيا جون عشان العب. طب ما انا بلعب وبروح وعندي اللعيبه وعندي امكانيات وعندي لعيبه كويسه جدا قاريه بعض وفي شغل واضح في الملعب لكابتن اسامه عرابي، لكن اللي مساعد الانتاج اكتر انكماش الاسماعيلي بعد الهدف. لكن اللي عايز اقوله الكابتن اسامه والانتاج الحربي اهو الكابتن اسامه بدا يقوم اهو والكلام واضح، شغل مدرب باين. بس لو من بدايه اللقاء يا كابتن اسامه الفرقه بتلعب كده ما كانش هيبقى ده حال الانتاج. اكيد الحذر والحرص الدفاعي هو اللي بيأخر دايما الانتاج ليه ان هو اللي يبدا يبحث عن التعادل. ادي كوره مخطوفه ترجع تاني لاحمد عمران في وسط الملعب، عمران بيستلم يحط في اليمين على طول، واحده طوليه في اتجاه بدر ابراهيم ويطلع صبحي متاخر فيها. صبحي كان محل عبد الحميد سامي اهو بيتكلم صبحي كابتن الفريق بخبره، دي كابتن اسامه عرابي. يلعب واحده طويله صبحي في نص ملعب الانتاج وجودوين بالكعب عايز يعديها لنفسه ويروح، بس تطلع ولا تروح لنادر سعد. نادر لسه نادر يلعب واحده طويله، يبدا هجمه للانتاج الحربي، يشيل مودي ترجع في وسط الملعب، محمد عبد الوهاب يردها، ترجع عبد الحميد سامي، ترجع لمدحت رمضان ينقل كيمو يرد، محمد ممدوح كيمو، بهاء احمد، عمران لسه الكرات حايره، مدحت رمضان، السوليه يكمل، حازم فتحي يشيل الكره يمكن ما وقفتش بقالها اقل من نص دقيقه. عبد الرحمن احمد اللي عاجبني قوي حقيقي فرود، فرق مع الانتاج لو بادئ كان يفرق كتير. بهاء ياخدها بدر ابراهيم، مدحت رمضان في اليمين عند عبد الله، لحق عبد الله لكن خبطت في رجله وتمر خارج الملعب تمثل الدراويش. ادي محمد عبد الله كابتن صبري المنياوي. عبد الله قبل ما ينضم للانتاج كان قضى فتره اعداد مع الاسماعيلي وبعد كده راح للانتاج الحربي. عدى كويس قوي اسلام مصبح ترجع الكوره هجمه للانتاج في المساحه، زايد مصبح لعبها حلوه، لا يا سلام يا صبحي، الله عليك يا محمد يا صبحي يا ابني، حارس تطمن اي فرقه فعلا طالع وماسك كويس. صبحي يشيل واحده طويله عند عمر جمال اللي ما قلناش اسمه بقالنا تلت ساعه تقريبا من بعد الهدف، الكره بعرض الملعب يشيلها محمد حموده اللي عمل التغطيه العكسيه، توصل لمحمد عبد الوهاب، ده مدحت رمضان المره دي اللي بيستلم، رمضان بيموه وماشي،
رمضان، يرجع مدحت رمضان تاني على الارض، يحط الحموده، ضغط محمود عبد العزيز وتبقى تمثل الانتاج الحربي. اللقاء حلو وباقي 11 دقيقه على النهايه. هل يقدر الانتاج يعدل ولا الاسماعيلي بخبره بقى يقدر بنجومه الموجوده في ارضيه الملعب يعزز بالتاني؟ هنشوف اللقاء هياخدنا على فين. ادي اهو عصام علي البديل اللي نزل مكان جون انطوي، وضربه حره للانتاج الحربي. هيلعبها محمد حموده، مدحت رمضان في اللعبه اللي فاتت. وهنا الدخول من عصام علي. ده والله مش عصام علي، لا ده هو عصام علي فعلا في الكره اللي فاتت. تتلعب الكره حدود منطقه جزاء الدراويش وتشتيت، يجيبها احمد عمران مره ثانيه للانتاج. عمران يسلم على طول في اليمين، واحده لمحمد عبد الوهاب. عبد الوهاب ماشي بعرض الملعب، عبد الوهاب يحطها لحازم فتحي. لسه الراجل ما عندوش النزعه الهجوميه بقى. حازم فتحي تروح لجودوين، حلو الفكره يا جودوين بس قويه على عمر جمال، وتروح لخارج الملعب تمثل لمصلحه الانتاج الحربي. حماس وسرعه في الاداء للانتاج، لكن بعد الهدف لو من بدري كانت تفرق. تمثل الانتاج الحربي محمد حموده لكابتن اسامه عرابي، رحيل مدرب مجتهد زي ما كان لاعب متميز في وسط الملعب كابتن اسامه عرابي. ادي الكره تتلعب، ترجع تاني، تسقط على طول عند عمر جمال، عايز يعدي ويخبط الكره في حموده والخارج الملعب تمثل الدراويش. عمر جمال، لا ده محمد ممدوح كيمو. ادي اخر التبديلات، عنصر بقى الخبره عشان يظبط ايقاع وسط ملعب الاسماعيلي. محمد حمص اخر تبديلات كابتن صبري المنياوي، هينزل مكان جودوين. كابتن صبري اللي هيبدا بقى كده هو اللي يامن الراجل 10 دقايق دي. شايف ان الانتاج ضاغط بقوه، الانتاج ضاعت منه اكتر من فرصتين 3 اهداف محققه ممكن يعدل النتيجه. ادي جودوين طالع، سلم بقى على حمص. نزل محمد سليمان او محمد حمص الشهير بحمص، على طول نزل في الملعب، يخطف على طول انتاج التماس، تروح لعمران. عمران يفتح في اليمين عند محمد عبد الوهاب، استلم عبد الوهاب، طالع له مصبح، حط له مصبح، اسلام مصبح بيستلم، يحط لعبد الوهاب تاني على حدود منطقه جزاء الاسماعيلي. ادي العرضيه حلوه في اتجاه عبد الله، لكن يشيل عبد الحميد سامي وعلي، تعلى الكره خارج الملعب، تبقى ضربه ركنيه لمصلحه الانتاج الحربي. محمد عبد الله بعد ما جه ناحيه الشمال قدام محمد حموده ونزل عبد الوهاب قدام اسلام مصبح، بقى الانتاج عنده طرفين بيروحوا وبيزيدوا وضاغطين الاسماعيلي. ادي الكره تتلعب، عبد الله على البعيد، لسه خطر، ترجع بدري، لسه دربكه على حدود المنطقه مدحت رمضان لسه، وادي بدري ترجع. يا نهار ابيض، مش ممكن الفرص دي للانتاج الحربي. عبد الله، الله عليك، موه يا ابني ولعبها، تتشال تاني من دفاع الاسماعيلي. يعني مستغرب حقيقي، ما هفضل اقول واعيد واكرر نفس الجمله. الانتاج عنده ممكن لعيبه تروح وتبدا من اول لقاء يبدا بشكل هجومي، هو ليه يجي فيه هدف عشان ابدا اهاجم؟ ادي التماس، هيلعبها محمد حموده، الانتاج داخل منطقه جزاء الدراويش، عبد الرحمن يعديها، تشتيت، حمص يشتت، تتلعب تاني، بهاء احمد طالع، لكن التغطيه اسلام مصبح، ترجع الكوره، لسه الكوره مع الانتاج. احمد عمران هدى اللعب واستلم كويس قوي. عمران لسه ماشي، عمران يعكس الملعب، حلوه يا ابني، حطها لمصبح، استلام احلى، اسلام مصبح والعرضيه قبل عبد الرحمن يشيل ايمن محمدي خارج الملعب. يا خبر ابيض، ايه ده احنا بقالنا بقول لحضراتكم اكتر من تلت ساعه و25 دقيقه من بعد الجون، والانتاج يعني هو اللي ماسك اللقاء من كل جوانبه وهو المستحوذ. لو شفنا الاستحواذ هنلاقي مثلا 60-40 للانتاج الحربي. ادي عمران هنا استلم كويس، وقف بالكره كويس. يا ايد السوليه شاط الارض، سلامات لعمرو السوليه، ده الراجل رايح المنتخب بكره ان شاء الله، نتمنى السلامه للسوليه، تبقى حاجه بسيطه. لكن اكرر برضو الاسماعيلي كتر المشاركات واضح الاجهاد على اللعيبه. نزل الجهاز الطبي يشوف السوليه، وقع على ارضيه الملعب، شاط الارض في اللعبه اللي فاتت السوليه. ان باذن الله تكون حاجه بسيطه ان شاء الله، ويقوم السوليه سليم باذن الله، لان الاسماعيلي خلاص خلص كل تغييراته. كابتن صبري المنياوي طالع السوليه، لكن هو بدا يدوس على الارض الحمد لله. عمرو السوليه تبقى حاجه بسيطه باذن الله وينزل يكمل. لسه وادي مراقب اللقاء بيتابع اللقاء. بصوا حضراتكم الكره اللي اتلعبت لعبد الرحمن وحطها براسيه كده، كانت هجمه للانتاج. هنا كابتن اسامه عرابي يعني راجل بيلوم على البطء شويه في لعبته.
الكرة على طول تتلعب للانتاج الحربي وهجمه. عمر جمال عايز يعدي لكن يخطف على طول احمد عمران. عمران في القلب يحط مدحت رمضان. رمضان مقرب له حموده يسند على طول لعبد الله. هيحط الحموده ولا لا؟ عبد الله هو اللي هيروح. راح عبد الله وعدى ضغط دخل في الزحمه مخطوفه من دفاع الاسماعيلي. حمص بالخبره يا سلام بعقل كده حط لمحمد ممدوح كيمو. ترجع تاني الكوره مخطوفه في وسط الملعب. عمر جمال عمر يرجع بيها لسامي يشيل عبد الحميد سامي واحده طويله في وسط ملعب الانتاج لكن مصبح عمل التغطيه يشيلها تروح لحمص. يرجع ليه مودي مع احمد عبد العزيز. مودي في القلب يحط الخيري. خيري بوش رجله الخارجي ينقل واحده عند عمر جمال خطفها عمر لكن العدوي يقول ضربه حره لمصلحه عمر جمال والدراويش. ادي هو العدوي كان راجع محمد عبد الله في الكره اللي فاتت علق رجل عمر جمال. ادي العدوي اتلعبت الضربه الحره لعبد الحميد سامي اللي عايز يسقطها واحده عند عمر جمال. يا سلام على الاستلام يا ابني. على طول يستلم عمر جمال. قرب عمر جمال ومعدي من بهاء احمد. خدها بهاء وعمر لسه عمر وفي النهايه ينجح انه يجيب ضربه ركنيه لمصلحه الدراويش. ضربه ركنيه و40 دقيقه او 85 دقيقه من عمر اللقاء. الاسماعيلي متقدم بهدف في الدقيقه 57 لاحمد خيري. ادي هنا اهو مدحت رمضان وبهاء احمد ومهاره عمر جمال تحسم الموقف في النهايه لضربه ركنيه اسماعيلويه. عمر جمال يلعبها داخل المنطقه مفيش ولا ركنيه جت للانتاج في الشوط الثاني. ادي هنا الدفع هنا مش عارفين احتكاك بلا داعي مع بهاء احمد من عصام علي. قام كده ودفعه لكن ركنيات الانتاج كان يمكن محمد عبد الله لعب ركنيتين للانتاج الحربي. ادي الكره بتتلعب اهي. كان مكمل عصام في ظهر احمد عمران عشان كده تبقى ضربه حره للانتاج الحربي. قام هنا عصام اهو بيزق احمد عمران. اعاده للعبه والضربه الحره يلعبها نادر سعد. نادر يلعبها طويله نادر عند عبد الرحمن احمد ومحمود عبد العزيز. البدري ابراهيم تسقط لحازم فتحي. كرباج من بعيد حازم على صدره يلعبها وتخبط وتروح لخارج الملعب ضربه بره. ادي السوليه نزل مره ثانيه. عمرو السوليه صبحي بيهدي لعيبته ويهدي الملعب. هيلعب ضربه المرمى الاسماعيلويه. ادي كابتن اسامه عرابي كادر يعني مش سايب الراجل. لو استمرت النتيجه كده هتبقى ثالث هزيمه للانتاج. 3 تعادلات و3 هزايم مفيش ولا فوز لحد دلوقتي. بس لسه بقى هنشوف لسه 3 دقايق الوقت البدل من الضائع. خيري يستلم ويسلم حمص. محمد حمص حلو الباص جميله لكن طويله ويطلع نادر سعد ويمسك قبل عصام علي. نادر لسه نادر سعد. نادر يطلع بره منطقه جزاء ماشي. نادر سعد بيزود الانتاج الحربي في نص ملعب الاسماعيلي. ماشي نادر ومحدش ضاغط عليه. نادر يلعب واحده طويله على حدود منطقه جزاء الدراويش. حازم فتحي اللي بدا يزيد وكابتن اسامه بيستغل بقى طوله في لعب الضربات الراسيه. تتشال الكره من دفاع الاسماعيلي. عمر جمال عصام علي بقوه عصام لكن بهاء احمد عمل التغطيه والعمق يقطع على طول من دفاع الانتاج الحربي. بهاء يرجع بيها واحده طويله للانتاج الحربي عند عبد الرحمن وترجع الكره لمحمد صبحي من ايمن محمد. محمد صبحي هيلعب الكره ويبدا هجمه ليه الانتاج. صبحي يبدا هجمه للدراويش في نص ملعب الانتاج عند عصام علي براسيه لعمر جمال على صدره. عمر لسه ماشي. عمر يسلم واحده عند محمد ممدوح كيم. مس باس من السوليه بيلعبها كده بثقه زياده ياخدها من تحت رمضان يحطها في القلب عند عبد الرحمن احمد. ايمن محمدي يرجع بيها لصبحي. ايوه صبحي على طول يشيل لخارج الملعب. تمثل انتاج كرة زي دي وعندي فروت زي عبد الرحمن احمد مزعج وصغير في السن وبيروح ما زنقش ابدا صبحي كحارس مرمى ورجع له الكوره. ادي هنا عمران يرجع من نص الملعب لنادر سعد علشان يبدا الكره الطوليه للانتاج الحربي لان الاسماعيلي كله لجأ نص ملعب. بصوا حضراتكم اهو عمر جمال هو حتى الوحيد اللي على خط السنتر. تتلعب الكره الطويله بس الكره دي سهله لدفاع الاسماعيلي. السوليه يطول ترجع تاني استلام بعقل قوي مدحت رمضان في نص ملعب الانتاج. الانتاج ضغط الاسماعيلي وباقي دقيقتين لسه هنشوف احمد العدوي هيدينا كام دقيقه وقت بدل من ضائع لكن من الدقيقه 60 من الشوط الثاني
لقاء مختلف تماما بعد الهدف. محمد عبد الوهاب والعرضيه، وادي 9 تاني وتشتيت من دفاع الاسماعيلي على حدود المنطقه، مكمل عمران ترجع لكن هاند بول يحتسبها العدوي لمصلحه الدراويش. دقيقه وادي بيشاور اهو العدوي بالوقت المحتسب بدل من الضائع، ودقيقه بتفصلنا عن النهايه الاصليه وال90 دقيقه. دي كره عصام علي مع احمد عمران، ده كان فيه انذار حتى ما شفناهوش اهو، بس انذار لمين برضه مش شايفين. شكله لعصام علي اكيد لان هو اللعيب اللي دفع. احمد عمران يبقى انذار لعصام علي البديل اللي كان نزل. كان كريم قرد عنده انذار وخرج. تماس الدراويش هيلعبها احمد عبد العزيز مودي في نص ملعب الانتاج بالطرف اليمين، ولسه هنشوف كام دقيقه وقت بدل من ضايع احتسب احمد العدوي وهيشير لنا بيها سامي فاروق. الكره ترجع على طول عند محمود عبد العزيز، يسلم لخيري، احمد خيري يفتح الملعب في اليمين عند محمد ممدوح كيمو، 4 دقايق وقت بدل من ضائع. هل يقدر الانتاج وادي الاسماعيلي يرفع رصيده للنقطه ال 18 ورصيد الفوز للرقم 6 ويقرب اكتر واكتر بالزمالك عشان يبقى لقاء الاسبوع الثامن بقى هو الفيصل، هو اللي هيحسم صداره المجموعه الثانيه يوم 29 مارس الزمالك والاسماعيلي. عرضيه اسماعيلاويه توصل للسوليه، يرجع بيها السوليه لكن يشتت دفاع الانتاج. على طول هنا التسديده من عبد العزيز مودي، اي حاجه لخارج الملعب تبقى ضربه مرمى لمصلحه نادر سعد والانتاج الحربي. الاسبوع الثامن الانتاج الحربي هيواجه طلائع الجيش الاسماعيلي، بقول لحضراتكم هيواجه الزمالك. لسه الكوره بنص ملعب الاسماعيلي، يلعب على طول وترجع الكرة عند محمود عبد العزيز، ماشي عبد العزيز. الاسماعيلي بيضيع الوقت بخبره، طبعا اللعيبه عندها خبرات في الملعب مع شباب، عشان كده في دمج كده. ادي عمر جمال، عمر ماشي، عمر لوحده وسط 5، عمر يرجع لخيري، خيري على الارض الحمص. خلاص الخبره الاسماعيلاويه والطاحونه الاسماعيلاويه هتشتغل. ادي على طول تروح لعصام علي، لمحمد ممدوح كيمو عايز يعدي محمد ممدوح، لكن مدحت رمضان بقى هنا بخبره برضه يحط جسمه ويجيب ضربة مرمى النادر سعد والانتاج الحربي. نادر يحط العمران، عمران لمدحت رمضان ماشي، لسه مدحت يفتح في اليمين مصبح هيلعب داخل المنطقة، مصبح على طول عند عبد الرحمن اللي يطلع بالرأسية والخارج الملعب، تبقى ضربة ركنية لمصلحة الانتاج الحربي. عبد الحميد سامي شال وادي عبد الرحمن احمد. لو كنت يا ابني بدأت بداية اللقاء كنت غيرت شكل الاداء الهجومي للانتاج الحربي. عبد الله نجم من نجوم اللقاء للانتاج الحربي النهارده، محمد عبد الله يلعب الركنيه داخل المنطقه وصبحي يشيل خطر، لكن هنا مكمل. ده مين ده؟ مدحت رمضان ولا مين؟ برأسيه وتمر لخارج الملعب. ده بهاء احمد يلعبها برأسيه لخارج الملعب، ضربه مرمى. ادي بهاء راجع اهو، ادي محمد عبد الله لعبها كور عامله لفه كده، صبحي بالخبره بيشيلها في اخر لحظه، وادي بهاء مكمل وبتتعاد الكره اكتر من مره. تاني ركنيه يشيلها صبحي بطراطيف صوابه. ادي كابتن اسامه عرابي اهو، الراجل هيتجنن خلاص على الخط. حقيقي كابتن اسامه عرابي من راجل يعني عايز ينزل يلعب مع لعيبته. كره طويله عمر جمال، بهاء احمد يرجعها، ده وبدانا في الدقيقه الثالثه. مدحت رمضان ماشي يلعب واحده طويله، الكور دي سهله لدفاع الاسماعيلي، ترجع على طول من دفاع الدراويش. محمود عبد العزيز الضغط على طول من الانتاج، عمران يجيبها واحده لعبد الرحمن هاتوا خد لها ايه البدر ايه جوه المنطقه، دخلوا على بعض دفاع الاسماعيلي والصبحي، وفي النهايه عبد الحميد سامي هيشيل، لا والله شالها لخارج الملعب. تمثل الانتاج الحربي العدوي بقى في اللعب، علشان هنشوف بقى مين اللي وقع، ده السوليه ولا مين في الكره اللي فاتت مع صبحي. بدأنا في الدقيقة الرابعة، ده مين؟ شكله السولية هو اللي وقع ولا مين؟ مش شايفين كده، الكادر مش موضح. ادي هنا احمد العدوي بيتكلم بقى مع لاعب الاسماعيلي بخبرة، عايزين يعدوا الوقت اللي ناقص. هنا بدر ابراهيم حطها لعبد الرحمن، هو السولية فعلا مكمل وما اتكلمش مع صبحي. هنا لازم صبحي هو طالع يتكلم. شوف حضراتكم تعبيرات كابتن اسامة عرابي توضح قد ايه الراجل عامل كل حاجه في الكوره لحد دلوقتي. لكن كان من الاول بقى يا كابتن اسامه لو بدات اللقاء بالشكل ده كنا ممكن نشوف لقاء حلو جدا جدا، خاصه ان الاسماعيلي بقول لحضراتكم النهارده بدنيا من كتر مشاركات اللعيبه في اكتر من بطوله مأثر تماما على ادائها. ادي العدوي بيطلع السوليه خارج الملعب، ماسك كوره عمرو
السوليه، سلامات للسوليه، وخلاص بدانا اهو. هنبدا في الدقيقه الخامسه، يمكن الدقيقه ضاعت في وقوع السوليه في اللعبه اللي فاتت. اتلعبت الكره داخل المنطقه، لسه الدربكه والتشتيت من الدفاع الاسماعيلي. ترجع تاني بهاء احمد هيلعب العرضيه، لعبها داخل المنطقه وتتغمز على طول عاليه، لسه خطر. بدر ابراهيم تصل، محمد عبد الله داخل المنطقه تاني، عبد الله لكن مين مكمل؟ مفيش، واقوى من اللازم والخارج الملعب تبقى ضربه مرمى للدراويش. محمد عبد الله هنا الراجل زعلان، لعبها جامده. بقول لحضراتكم الانتاج في الاسبوع الثامن هيواجه طلائع الجيش، الزمالك هيواجه الاسماعيلي. كده الاسماعيلي بيقرب للنقطه ال 18 والفوز رقم 6 في 7 لقاءات، والانتاج الحربي هيزود رصيده من الهزايم للهزيمه الثالثه. 6 لقاءات لعبهم الانتاج لحد دلوقتي. تشتيت اسماعيلاوي ومحمود عبد العزيز، ودخلنا على الدقيقه السادسه خلاص، 5 دقايق بنقرب عليهم والوقت البدل متضايع. مدحت رمضان، لكن الانتاج حقيقي يستحق الاشاده بعد الهدف. ضغط الاسماعيلي لكن خبره كبيره الاسماعيلي ولاعيبته قدروا لحد دلوقتي ان هم يحافظوا على النتيجه. ومين بقى كان السبب كمان؟ محمد صبحي، نجم من نجوم اللقاء النهارده للدراويش. خبره كبيره، حارس تقيل، حارس عنده من الخبرات اللي يكفي ان هو يقدر يشيل اي فرقه. ادي صبحي وصفاره احمد العدوي عشان نقول الف مبروك للنادي الاسماعيلي وهارد لك للانتاج الحربي. بكده الاسماعيلي بيعزز تواجده في المركز الثاني منفردا ب 18 نقطه، والانتاج الحربي يزيد من جراحه بالهزيمه الثالثه ويتجاوز عند النقطه 3 في المركز الثامن. سعدت ان اكون مع حضراتكم لمتابعه هذا اللقاء، وادي الهدف الجميل اللي كان جابه احمد خيري في الدقيقه 57 للدراويش. وانتظرونا باشياء الرحمن ولقاءات اخرى قادمه على شاشه قناه الاهلي. ولكم ارق التحيه، معلقكم النادي محمد رمضان، وننتقل بحضراتكم الى كابتن محمد الليثي وملعب الاهلي.